السلام عليكم، اهلا وسهلا. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير على خير. كما راكم تشوفوا معايا عندي واحد الحوته. اليوم غادي ندير لكم واحد الحوته اون بابيوت. عاد تبقاو تقولوا شنو هي البابيوت. غادي نوري لكم باذن الله واش هي الحوته في البابيوت. Bonjour les filles, j'espère que vous allez bien. Comme vous voyez, j'ai un grand poisson. Et donc ça va être un poisson en papillote avec les légumes. Et je vous montre tout ça en détail. Donc كما قلت لكم الحوت نتاع البابيوت هو واحد الحوت. يعني عندي حوته كبيره ما غادي ندير فيها لا ما لا والو. غادي تكون عندي حوته ومع الخضر ديالها اللي غادي نشرملها في القزبر معدنوس والتشرموله ديالها. طاي الخضر كنشرملهم وكنديروهم في لو بابيوت، يعني واحد الميكا اللي كتباع هكا، يعني دي ساشي اللي كيدوزو في الفران. نديروهم في الفران نعمرو هاد السيكه اللي دايرين هكا. هذيك رولو كبير يتباع، يعني كاينين اللي يتباعوا غير سامبل وكاينين اللي يتباعوا ديجا فيهم، يعني فيهم لي زيبيس، فيهم داك التشرموله وداك الشيء تاع الحوت، كاين تاع الدجاج، كاين تاع كل حاجه. انا يعجبوا لي هادو لي سامبل وندير التشرموله بوحدي. يعني البابيوت هي هاد الميكا غادي ندير فيها الحوته ديالنا وغادي نشرملها وما ندير لها لا ما لا والو، غطيب غير في هاد الميكا. يعني كما راكم تشوفوا بلاستيكا نتاع الفران، يعني سميتهم لي بابيوت. كنديروا فيها الحوته ديالنا ونديرها في الفران وكتجي عندها واحد المذاق يا سلام. يعني كتقردي داك كاع المذاق ديال ديك الحوته وديك البطاطيس وداك الخضر، كلشي كيبقى بنين. عندي حوته كبيره هكا، يعني تقدروا ديروا حتى حوت صغير. عندي قطعت 3 ديال البطاطات، 2 بصلات هكا مدورين، دونك الفلفله الخضراء والفلفله الحمراء. Donc j'ai mon poisson. Vous pouvez également faire d'autres sortes de poissons. J'ai mon poivre rouge et le vert que j'ai coupé en rondelles. J'ai 2 gousses d'ail, les oignons coupés en rondelles, et puis ma pomme de terre aussi en rondelles. Pour ma part, j'ai pris 3 pommes de terre et 2 oignons, un poivron vert et un poivron vert rouge. Donc voilà, que je vais accompagner de mon poisson. Et pour les épices, j'ai mis un peu de gingembre, un peu de curcuma, là les feuilles de laurier. J'ai également mon persil et 2 gousses d'ail, donc que j'ai mixé avec le persil, et 2 que j'ai gardé ici. دونك كما كتشوفوا هنا العطور عندي شويه القرقوم. يعني كل وحده دير على حساب شنو بغات. كاين القرقوم، كاين الكمون، وكاين شويه الحار، وعندي هنايا ورق سيدنا موسى، وعندي القزبر مطحون مع الثوم. هنا طحنت القزبر مع الثوم، وهنا عندي 2 ريصه اللي خليتهم هكا وافيين. غادي نشرمل هاد الحوته، غادي ندخلها في هاد الصاك وغادي نشرب الخضر وحتى هما ندخلهم. يعني donc je vais commencer par mon poisson que je vais bien mariner. Je le rentre dans mon sac à papillotes et je refais la même chose pour mes légumes. Donc كما راكم تشوفوا جي درت الحوته ديالي هنا. غندير عليها داك القزبر معدنوس باش ندخل معاها مزيان، نشرملها مزيان هي ونولي معكم. Donc je vais bien mariner mon poisson et puis je reviens pour vous montrer la suite afin de pas avoir une longue vidéo. Donc une fois que vous avez bien mariné votre poisson comme ceci, j'ai pris mon sac de papillotes que j'ai fait un nœud sur un côté. C'est un sac qui est ouvert des 2 côtés. Donc j'ai pris la mesure de mon poisson, j'ai fermé sur un côté et je vais mettre mon poisson à l'intérieur. Donc كما راكم تشوفوا معايا شرملت الحوته ديالي كامله والصاك ديالي هما محلولين على 2 جهات. درت واحد العقده وغادي ندخل فيه
هذيك الحوطه اللي شرملتها كما راكم تشوفوا. دونك شرملوها مزيان، دخل فيها مزيان المعدنوس والثومه. غنديرها في هذا الصاك كما راكم تشوفوا، وغادي نهز هذيك غندير فيها هاد الفلفله الحار. هذه يعني اختياريه، كل وحده اللي بغى، واللي ما بغاش الحار ما يديرش الحار. وغادي نجيب هاد الخضر اللي غادي نديرهم هنا، نخلطهم كاملين. Je prends mes légumes que je vais mariner pareil. N'hésitez pas à faire avec vos mains. Donc je vais mariner l'ensemble. غادي نخلط كامل الخليط، يعني الخضر ديالي كامله، هذاك القزبر والمعدنوس حتى هما هكا. Une fois que vous avez mariné vos légumes, bah vous faites la même chose. كي تشرملوا الخضر ديالكم غديروا حتى هما دخلوا لداك الصاك. غتجيب واحد البلا اللي غادي يمشي للفران. Donc vous prenez un plat qui va au four et vous mettez vos légumes à l'intérieur. Vous allez faire la même chose. Je prends mes légumes et je les mets à l'intérieur. غادي نهز كاع الخضر ديالي وغادي نديرها الفوق مع ديك الحوته. Pareil, sans rajouter rien, ni l'eau ni rien du tout. Donc ما تديروه لا الماء لا حتى حاجه. ديك البصل هي اللي غتطلق الماء ديالها. تقدروا ديروا الطماطم وتقدروا ديروا السيترون معاهم، يعني اللي كتبغيه شويه حامض دير السيترون. Je prends tous mes légumes et je les mets à l'intérieur. Voilà. كما راكم تشوفوا سنيديه شويه. درت الخضر ديالي كامله. كي ديروا الخضر ديالكم كامله في هذا الساشي هكا، نقرب لكم باش تشوفوا. درت الخضر كامله هنايا وغادي نسد عليها، يعني سديت بهذه الجهه وجبت واحد البلا اللي غادي نديرو في الفران وغادي نسد عليها هكا كما راكم تشوفوا. فوالا نتمنى يكون يبان لكم مزيان. Donc une fois que j'ai mis mon poisson, j'ai mariné mes légumes pareil et j'ai pris un plat qui va au four et donc j'ai mis mon poisson et mes légumes à l'intérieur. Donc je ferme bien sur les deux côtés, donc soit par ici et par là, et puis mettre à cuire. Donc moi mon four je le mets à 175 degrés. دونك غادي نشد يعني نعقدوه هنا وغادي نخليوه يطيب على خاطرو. انا درت 175 درجه، اللي عندها نتاع الغاز دير وتنقصلو، يعني غادي كي تشوفوه يطيب غادي يطيب وحده، يطيب شويه عليه وغادي داكشي يطلق شويه الماء ديالو مع ديك البصل وداك الحرون، وكتجي هاد الوصفه كتجي رائعه. جربوها وما غاديش تندموا عليها. الا عندكم هاد الورق، يعني هاد الورق اللي يتباع في اللي هنا في فرنسا يتباعوا حتى في اوشون، يتباعوا في يعني هذوك تاع اوشون فيهم بعدا كاين يعني فيهم العشوب ديالهم بحال الدجاج، عندهم العشبه ديالها نتاع الحوت عندهم. ولكن بالاحسن الواحد يشري هادو اللي غير عاديين ويديروا يعني يديروا العشوب ديالهم ولا العطور ديالهم باش تكونوا يعني سيور ما كاينش شي حاجه اللي ماشي هي هذيك. دونك كيما راكم تشوفوا صايي سديت عليها بجوج جهات وغادي نديرها طيب في الفران. تخليوها يعني اللي عندكم تاع الغاز نقصوا وإلا عندكم تاع الضو غادي يبقى يطيب فوق وبالتحت. هو غادي نديرو يطيب وغادي نصاوب هنايا اللي غادي نرافقوه بالخبز تركي، الخبز اللي بالياغورت ناتور او فروماج بلون اللي غادي نعمرهم بالفرماج، يعني خبز تركي. هذا غادي ان شاء الله غادي نحط لكم الوصفه تاع هذا الخبز التركي. غادي ندير الخبز التركي ديالي وغادي ندير الحوت ديالي. دونك اليوم نتقاسم معكم هاد العشيوه نتاع هاد العشي يعني نتاع هاد النهار. نتمنى تعجبكم.
هاد الوصفات اللي راني ندير لكم، وهاد الروتينات او لي فلوغ. نتمنى يعجبوكم ونكون خفيفه على قلوبكم. وإلا عجبكم خليوا لي واحد الكومونتير، قولوا لي واش اللي يعجبكم، اش اللي ما يعجبكمش. نتمنى تعجبكم هاد الوصفه تاع اليوم اللي اون بابيوت، وغادي نردو يطيب ونولي معكم باذن الله. Donc comme je disais, c'est bon, j'ai préparé mon poisson que je vais enfourner à 175 degrés. Et entre temps, j'ai préparé mon pain turc. Donc c'est un pain turc farci au fromage que je vais vous montrer, que je vais accompagner pour mon poisson. Mais Inch'Allah, je vous donnerai la recette complète sur ma chaîne. Là, j'avais déjà commencé à les faire, à les préparer. Donc, j'ai pas eu le temps de tout préparer. C'est un pain à base de yaourt nature au fromage blanc. Donc, je vais les farcir au fromage. Donc, ça va être le repas de ce soir, Inch'Allah. Et donc, là, je vais passer pour façonner mes pains turcs, que j'étale un peu comme ceci. Je prends mon fromage, je le mets en boule à l'intérieur et je le fais cuire dans moi j'ai pris celle-ci, mais vous pouvez prendre juste une poêle normale, voilà, que vous réchauffez puis vous mettez au fur et à mesure. Donc là je passe là, au façonnage et je vous montre la suite Inch'Allah. يعني الخبز كي نديرو فيه الفرماج كندويوه هكا، كنعمروه ونديروه بالفرماج نخليوه يتريح هكا، يريح شويه ومن بعد نبقاو نقرصوه كيما المسمن ونردوه يطيب. كيجي هكا وتقلبوه فيه وكي تخرجوه دهنوه بالزبده. Donc pour le pain turc, je l'ai donc façonner du fromage, donc on forme des boules comme ceci et juste après vous étalez et puis vous faites الطركي هو هذا. درت له الزبده وخليته كما راكم تشوفوا كيجي رائع وكيجي بنين. انا درت برادتاي غادي ناكل، يعني نورمالمون درتو للعشاء ولكن ما غاديش نصبر حتى العشاء. درت برادتاي غادي كيجي رائع مع اتاي حامي والخبز حامي مع الفرماج كيجي روعه. هذا هو الخبز نتاع الترك، يعني ما يديروش ما يعجنوش بالماء، يعجنوه غير بالياغورت. وان شاء الله نقدمه لكم الى عجبكم، قولوا لي نقدمه لكم في القناه باذن الله. انا درت برادتاي غادي نديرو لو غوتي، غادي نشرب كاس اتاي مع هاد القريصه ديال التواركه، واللي بقى للعشاء ان شاء الله مع داك الطاجين ديال الحوت. والسلام عليكم. كما راكم تشوفوا الطبق ديالي ديال الحوت في بابيوت طاب، نحيد عليه البلاستيك كما راكم تشوفوا كلشي طايب. غادي نحيد كما راكم تشوفوا، يعني فيه الروا واخا ما درتش فيه الماء، كاين فيه لاصوص. غادي نفتح عليه باش نوري لكم الطبق النهائي ديالو، يعني كيجي طايب ويجي فيه لاصوص غير بديك البصله ديالو داكشي كما راكم تشوفوا. غادي نفتح هاد الصاك تاع البابيوت ونقدمو ونولي معكم. Donc voilà, mes papillotes, mon poisson papillote est prêt. Donc tout a bien. Bon, je vais d'abord retirer ce sac et je vous montre la cuisson. هذا هو العشاء ديالنا تاع البابيوت بالحوت. رافقته بشويه تاع سلايط هكا، والعشاء يعني كيجي كما تشوفوا ما درتش فيه كاع الماء، ولكن يطلق لاصوص. كتجي ديك الحوته طايبه كتجي رائعه، كتجي بنينه، كيطيب غير في داك الماء يعني تاع البصله وديك البطاطا والفلفل، كتجي على هذا الشكل يعني طاجين ولكن طيب في بابيوت. عنده واحد المذاق، هو ماشي بحال كيما الطاجين اللي كنديرو في عادي في الفران، عنده واحد المذاق احسن. نتمنى تعجبكم هذه الوصفه نتاع اليوم. الا عجبتكم ما تنساوش تلايكي وتبارطاجيو وتخليو لي واحد التعليق. بارك الله فيكم.
نتمنى تعجبكم الوصفه تاع اليوم. يعني البابيوت لي تاع الحوت كتجي مجمره وكتجي يعني بنينه في المذاق ديالها رائع، وانا رافقتها بهذا الشيء. دونك فوالا لي في mon poisson papillote. Donc j'ai retiré le sac en plastique et donc voilà, ça cuit tranquillement et donc voilà le résultat. Vous n'avez pas besoin de mettre l'eau, donc il y a une sauce automatique. Voilà, et puis j'ai accompagné mon repas avec des salades simples comme ceci. J'espère que vous allez aimer, et si vous aimez n'oubliez pas de liker et de me laisser un commentaire. فوالا كما قلت لكم كنت درت الخبز نتاع الترك، حتى هو غادي نقدمه معاهم، كيجي معاهم بنين. نتمنى تعجبكم الوصفه تاع اليوم، ونقول لكم على بروشين باذن الله. نقول لكم الفيديو الجاي باذن الله وبارك الله فيكم، ونتمنى تعجبكم هذه الوصفه تاع اليوم، والسلام عليكم.